راكي تجهزي وراهي تلفت لك من تشري، اروحي تشوفي ال solde اللي راهو كاين. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. ان شاء الله هاد la vidéo يلقاكم كامل مهنيات ومطمئنات يا رب العالمين. راكم تشوفوا في هاد الخير كامل نصو راهو solde، donc ماذا بيا كامل تغتنموا الفرصة وتجيو تشريو. alors صحاباتي، اليوم ديتكم معايا البوبايا تاع اودا جاي في Alger. كاين بزاف يعرفوه كيما كاين اللي ما يعرفوش. انطلاقتنا لنهار اليوم كانت من محطة قطار الحراش. Voilà، بديك رحت للمترو، من المترو حكمت الاتجاه تاع ساحة شهداء، ركبت في المترو وهبطت في l'arrêt تاع علي بومنجل. donc صحاباتي، من جهة Meissonnier تهبطوا في علي بومنجل، تكملوا tout droit، تخرجوا للطريق الكبيره. Voilà، كيما راكم تشوفوا من هذا المنبر تحياتنا لجميع واحد ولا جميع وحده راهي تشوف فينا من خارج الجزائر، من كامل انحاء العالم، dédicace ليكم. Donc صحاباتي، كيما كتشوفوا، مور ما نخرجوا للطريق الكبيرة ندورو à droite، نهبطوا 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 نهبطوا، نصيبوا بوبايا à gauche. Sinon الرستيه تاع بن عكنون وبوزريعه جايين قبلهم، كامل تعرفوها. ما بقى لي نقول لكم كملوا معنا الجولة للاخير ورايح يعجبكم les promos اللي راهم كاين. جولة ممتعة طيبة للجميع. نبدا لكم les baskets، شوفوا كامل داروا 150. شوفوا البنات، شوفوا هذه 150,000. كاين غير هادو الحبات. شوفوا هذه 150,000. كاين هادو البلايغ راهم 100,000. البنات اللي راكم تجهزوا غير رواحوا شوفوا هاد ال sabot 100,000. دوك نوريكم واحد ال sabot ثاني شباب. هذو 1000 دينار. شوفوا les couleurs اللي راهم. البنات اللي راكم تجهزوا غير روحوا profitez l'occasion. شوفوا لي هذا شحال classe. شوفوا يهبل اناقه. كاين هادو البلايا 1000 دينار، وكاين هذه كيف كيف دارت 100,000. كاين هادو البلايا داروا 1000 دينار. هنا البنات هاد الطابله تاع les bottes، شوفوا دوك نقول لكم les prix شحال. شوفوا هذا شوفوا هاد ال marron شابين البنات، كاين حتى في الطويل. شوفوا ال noir، شوفوا ال noir تاعو، هذا غير مسحه وتروح. شوفوا هذا شحال شباب، هذا pour les dames. اكو تشوفوا البنات هادو كامل 250,000. اللي راهم يجهزوا غير رواحوا صحاباتي، même البنوته تاع. شوفوا هذا شحال شباب. هادو البنات كما قلت لكم كامل 250 mille. شوفوا هذا شحال شباب. ودوك نوري لكم les sabots اللي راهم ثاني solde. ان شاء الله ما نكونش برك نعاود في les modèles parce que ننسى. هذا ال noir، شوفوا هنا كامل 250. دوك نروح لكم لل rayon تشوفوا شو كاين ثاني. هام ليكم كاين les bottes و les godasses كامل 250. شوفوا هذا شحال شباب، كاين في الباج تاعو. هادو كامل 250 بنات، la qualité بلا ما نهضروا عليها. وهذو نفس les modèles، هذا في الطويل. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا هذا ال noir، هنا البنات ثاني عندهم les sabots، les sandales كيف كيف راهم. 100,000، les sandales 150,000. دوك نوري لكم هكا باش تشوفوا. كاين هاد ال sabot 100,000، هذه دارت 150. شوفوا لي هذا شحال شباب، ما شاء الله، أناقة، الأنوثة تتحدث. شوفوا هذا déjà وريته لكم. شوفوا لي هذه، او كاين في الغاص تاعو هذاك الباع. هم ليكم صنادل 150. شوفوا هاد ال sabot 100,000، les sandales 150,000. هم ليكم البنات، شوفوا كانوا يديروا 230، راهم 150. فيها في الباج، في ال blanc، في ال vert. شوفوا كاين هاد ال sabot 100 دينار. شوفوا لي هذه شحال شابه. دوك نزيد نوري لكم. كاين هذا يا صحاباتي، هذا la pointure 37، 150,000، ما شاء الله. روعة روعة روعة، les couleurs يهبلوا. وهادو شحال؟ هادو 150,000 كيف كيف. شوفوا وكاين هادو كيف كيف 150,000، هادو confortables. هادو تاني في 150، وفيها في ال noir تاعها. كاين هادو البنات ثاني قدروا 150. شوفوا شفتوا شحال شابين صحاباتي، يهبلوا. وهنا كاين هادو، عليكم السلام، هادو demi-talon داروا كيف كيف 150. كاين هادو في البرونز، كاين في ال bleu، فيها في ال blanc، في البيج. هاوليكم ال bleu تاعها. وهنا هادو les sandales 150، وكاين الصباط. شوفوا هذه، وكاين هذه ثاني دارت 150. وهم ليكم les godasses هادو كامل 250. هذا الموديل ما وريته لكمش. شوفوا البنات كاين هادو راهم حاسبينهم 200,000. كاين هادو في ال daim، وكاين هذا في ال cuir. شوفوا 200,000. هذا motif واحد اخر. وهادو les sandales داروا 150,000. شوفوا دوك نوريكم ال sabot اللي عجب اختي. هاوليكم هاد ال sabot هذا اللي رايحة تدي اختي شباب، دار 100,000. وما من sabot هادو البنات مع les robes caftan، مع الجبب، مع العبايات سيبوهم. شوفوا البنات كاين هادو les ballerines دارو 120. كاين هادو les mocassins دارو 120,000. شوفوا الفاغ تاعها شحال شباب. هذا ال bois de rose هذا 120. وهذا 150,000. شوفوا شحال confortable. كاين هاد la sandale دارت 150,000، وهاد البليغة دارت 100,000. كاين هنا هادو les sacs داروا 230. شوفوا لي هذا شحال شباب، 225. هذا ثانيك 225. هذا 190,000. Bon، هاد ال vert 200,000. كاين هاد ال marron دار 190. Voilà البنات، mais هذا وهذا ما شاء الله، même هذا يجي مع العبايات يهبل. كاين هذا دار 215. شوفوا البنات les sacs 230، كاين هادو 190، هذا دار 215. شوفوا هذا في الغاز يهبل، وهذا 230. بنات، واحد l'affaire في هادو les ensembles كانوا يديروا 445، 450 الف، راهم 290. شوفوا شحال شابين. وفي البيج تاعو كان 560، راهو 360. هذا يهبل. كاين هادو les gilets 190، كاين هادو التريكوات كانوا 325، راهم 190 الف. فيهم في ال noir، فيهم في البيج، وفيهم هذا موديل واحد اخر. هذا راهو كان 250، راهو 180. كاين هادو les robes راهم 170 الف. كاين هادو les survêtements كانوا 349، راهم 200 الف. شوفوا كانوا 400، راهم 200 الف. فيهم في ال rose وفيهم في ال bleu. هاوليكم les prix. هنا كاين هاد liquette كانت 295، راهي 200 الف. فيها في ال noir، في ال marron، في الغوج، في ال blanc وفي الباج. شوفوا كيفاش تجي grande taille standard، les tailles standard بصح تلبس. كاين هادو les pantalons 249، وكاين هادو راهم دايرين لهم 150 الف. هذا كان يدير 140، راهم 100 الف. شوفوا كاين هاد ال pull كان 270، راهم 180 الف. هادو راهم 150، كانوا 230 الف. هذا كيف كيف كان 200، راهم 150. وكاين les chemises، bon هادو تسحقوهم كامل. هادو راهم 175 الف. كاين هادو les pulls 150، هذا كان 270، راهم 180 الف. فيه في الباج، فيه في ال bleu، فيه في ال rose. كاين هادو راهم ثاني 150، وهذا كان يدير 210، راهم 150. شوفوا les couleurs تاعو شحال شابين. هادو les robes كانوا 225، راهم 250. شوفوا شحال شابين البنات، يهبلوا. فيهم في الباج، في ال noir وفي ال marron. هاي ليكم la chemise قدامكم. هادو les chemises blanc simple ينصابو. هنا كاين هادو les gilets، هذه كانت 325، راهي 200. هذه كانت 480، راهي 290. كاين في ال rose ثانيك كانت 480، راهي 290. هاي ليكم. وكاين في ال vert، ال vert كانت قريب 400، راهي 280 الف. شوفوا شحال شابه. كاين هادو les robes راهم solde 220. كاين هادو راهم 200 الف. هاد l'ensemble كان يدير 315، راهو 200 الف. هاوليكم بونطالون، هذا تريكو راهو 140,000. كاين هادو راهم 130. كاين هاد ال pull راهم 215. هنايا راهم دايرين ثانيك هادو les soldes في ال rayon. هادي survêtement دارت 200,000. هادو les pulls 150. هذا 100 دينار، هذا 100,000، هذا 230. دوك نوريكم بال détail. هذا 150، هذا 190,000. وكاين هنا هادو les robes راهم 300,000. كاين في ال noir، كاين في ال gris، كاين في ال marron، كاين في البيج. كاين هذا 190، كان يدير 245. هادو راهم 135. فيهم في ال blanc في ال noir. كاين هادو راهم 150,000. هادو ملاح تاع ربيع البنات. وكاين هذا دوك نشوف في التريكو الاخر le prix. هذا دار 160,000. هادو راهم 240. شوفوا les couleurs تاعهم coupé. كاين هادو، كاين هذا pull دار 110,000. كاين هذا راهو 240. هذا 135. هذا الجيلي راهي 150,000، كانت دير 260. شوفوا الفخ تاعها شحال شباب، راهم 150. كاين هادو les vestes البنات راهم 350. فيهم في ال marron، فيهم في ال noir. كاين هادو les robes داروا 200,000. شوفوا la manche كيفاش مخدومة. كانوا يديروا 295، راهم 2000 دينار. فيهم في البوردو. شوفوا شحال شابه، 200,000. même الفخ تاعها شباب. هنا كاين سراول كلاسيك داروا 249. شوفوا لي هذا شحال شباب. normalement remarquيتو باللي نميل بزاف les couleurs جريئة. هذا ثاني شباب كيف كيف. هنا كاع داروا 249. هادو les robes داروا 305,000. فيهم في الغوج وفيهم في ال noir. كاين هادو كيما هذا راه 150، وهذا كان 215 راهو 140. هذا راهو 120، كان 170,000. هادو الاغيا راهم 160، كانوا 249. هنا كاين هادو les jupes 95,000، وهذا دار 195. هذا كان ميدير 299 راهو 200,000. وكاين هذا deux pièces الدخلاني، التريكو الدخلاني جاي coupé وال gilet هذه داروا 260. شابين هادو يهبلوا. هادو تريكوات 110. كاين هذا راهو 90,000، هذا راهو 130. شوفوا les couleurs اللي فيه. كاين هذا، شوفوا la manche شحال مخدومة مدفوعة. كاين هاد الجيلي هادي راهي 150,000. هنا les jeans كامل 299,000. هادو راهم 100,000. كاين هذا تاع les poches 325، هذا الجين 295. كاين هادو 260، هذا 269. كاين هادو les châles راهم حاسبينهم 50 mille. شوفوا هذا شحال شباب. خيمارات راهم 25 mille. كاين هادو les vestes، شوفوا البنات، كانوا يديروا 445، راهم 290 الف. فيهم في البيج وفيهم في ال noir. هادو les pulls كانوا يديروا 330، راهم 200 الف. هذا راهو 190. هذا كان يدير 250، راهو 190 الف. هادو راهم كانوا يديروا 330، راهم 200 الف. شوف. هنا كاين هادو les vestes كانوا 475، راهم 320. شوفوا، كاين هذا كان 160، راهو 110 الف. هادو راهم 2000 دينار. هادو 150، هادو 140 الف. هادو راهم 100 الف، يتلبسوا فوق les chemises. هادو راهم 80 الف. شوفوا، يجوا مع الحجابات ما شاء الله. وكاين هادو كانوا 325، راهم 200 الف. هادو 335، راهم 170. كاين هادو sweat راهم 170. هادو 2000 دينار. هادو les gilets 230. شوفوا هادو les vestes البنات، كانوا 480، راهم 300 mille، 300 الف. شابين، فيهم في ال noir وفيهم في البيج تاعهم. هاوليكم البيج. كاين هذا كان 250، راهو 175 الف. هذا راهو 150. شوفوا لي هاد الجيلي شحال شابه، كانت 215، راهي 150، تهبل. هنا هادو les jupes راهم 115. شوفوا، جاي مشلق من اللور، voilà. فيه في ال noir، في ال marron وفي البيج، 115 mille. ولا صحاباتي، نكونوا لحقنا نهاية la vidéo تاعنا. ان شاء الله يكون عجبكم وان شاء الله تكونوا استفدتوا وتمتعتوا وانتم تشوفوا فيه. ما بقى لا نقول لكم تهلاو لي في روحتكم وفي والديكم وفي اللي عزاز عليكم. نحبكم ونموت عليكم. ما تنسوناش برك ب j'aime و commentaire شباب كيما نتوما. واللي مازال ما اشتركتش في القناة حبيبتي، تفضلي بالاشتراك والضغط على الجرس هكا باش يلحقك كامل جديد وين راح تروحي معايا. انا نضرب لكم موعد جديد ان شاء الله في فيديو جديد ومكان جديد و marché جديد وكلش جديد. ودرك نخليكم في امان الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.